الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، إن من رحمة أرحم الراحمين أنه جعل الاستغفار سببا لمحو الذنوب ورفع العذاب الذي منه منع القطر من السماء وجذب الأرض وعطش الناس والبهائم والثمار، كما قال سبحانه وتعالى: وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. فلنمحو ذنوبنا بكثرة التوبة والاستغفار ولنستمتع به السماء. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أيها المسلمون، لقد جاء في القرآن ما يدل على أن الاستغفار سببا للإمداد بالمال والبنين وتتابع الأرزاق وكثرة الخيرات، كما حكى الله تعالى عن نوح عليه السلام أنه قال لقومه يحثهم على الاستغفار ويبين لهم آثاره وثماره: استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. وجاء عن الحسن البصري رحمه الله تعالى أن رجلا شكا إليه الجد فقال: استغفر الله، وشكا إليه آخر الفقر فقال: استغفر الله، وشكا إليه آخر جفاف بستانه فقال: استغفر الله، وشكا إليه آخر عدم الولد فقال: استغفر الله. ثم تلا عليهم هذه الآية: استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. وقال هود عليه السلام لقومه: ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم اسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم يا حي يا قيوم، اللهم يا حي يا قيوم، اللهم يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغث قلوبنا بالإيمان واليقين وبلادنا بالخيرات والأمطار. اللهم إنا خلق من خلقك فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا نافعا غير ضار. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا طبقا واسعا نافعا غير ضار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. عباد الله، ابتهلوا عباد الله إلى ربكم واسألوه، واعلموا أن الذنوب ومنع الزكاة والغفلة عن الله وعن ذكره من أسباب القهر. يقول سبحانه وتعالى: ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك
ويقول سبحانه وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. يا حي يا قيوم، اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد عليك التكلان، ولا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا خلق من خلقك فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلك، فقالوا على الله توكلنا. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله، نبيكم صلى الله عليه وسلم حينما استسقى قلب رداءه واستقبل القبلة ودعا ربه وفعل الدعاء: سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.